بس اريد منك صندوق المي بيش؟ صندوق المي ب 10,000 سجن المطار. سجن المطار مثنى. مثنى له بغداد. تعال بس منا خلي نشوف ايش كان، تعال. ايه كلها بس بسجن كوبرا الصندوق مال المي البارد الحانوت تبيعها ب 10,000 دينار. حصتهم نظم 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 امير. حصتهم من الحكومة هذا خلي يشوفها. تمام. هاي ما اعرف وزارة العدل استاذ سالار، تدري انت اللي يصير بالسجون؟ ما اعرف الحوانيت عليكم. الحوانيت والله 25,000 نص كيلو والباني 225,000. تمام. السمكة ب 50,000، السمكة ب 50,000 يشترون. هذا بطل المي ما يخلونه يكون. حجية والله على راسي اخلي بس هاي وخريها. تعبت احنا ولدنا ليش كذا.